أهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا للجميع من أي بلد كيدعم القناة وكيشارك الحلقات، شكرا لكم. كيف شفتوا غادي نتكلموا في هذه الحلقة على موضوع مهم جدا. كاينين جوج، ولكن المهم عندي هو شنو هما الأشياء اللي خصك تعمل باش تحصل على عقد عمل بكندا. حيت كاينين ناس عندهم كفاءات، عندهم مؤهلات، عندهم دبلومات، عندهم اللغة، وكاين اللي عنده اختبارات اللغة، عنده كل شيء، ولكن مالوغوزمون كيف كنقولوا مع الاسف كنشوف كيقول لك سا مارش با، ما كيحصلش على عمل. هذا هو المشكل اللي كيصطدموا به الناس كثيرا. واخا سوق العمل في كندا محتاج اليد العامله، بغاو ولا كرهوك كنقول دائما، سينو ما غاديش يكون بلد مهاجرون. وغادي نتكلم لكم قبل على الموضوع ديال كيبيك. ما تنساوش كيبيك راه كاينين دي سيونس دانفورماسيون، كاينه وحده غادي تبدا لو 10 مارس. خصكم تعملوها. الناس اللي عندهم هذه الرغبه كاينه في اوروبا وكاينه في افريقيا، كاينين في دول سبيسيفيك خاصين. خصكم تسجلوا باش تشوفوا، غيعطيو دي سيونس دانفورماسيون على طريقه الهجره، العمل، كل شيء. وكتسجل الناس اللي عندهم الرغبه في كيبيك تسجلوا. هادشي كله مجاني. غنوريه لكم كيفاش، طريقه سهله باش تسجلوا او ميم طون باش كتعرف لي ديمارش، الاجراءات وداكشي. وغندخلوا الموضوع الثاني اللي هو المهم. انا كنقول 7 اشياء، ولكن الاكثر كيقول لك 10 اشياء لازم تعملها باش تضاعف الحظوظ ديالك باش تحصل على عقد عمل. لان المشوار خصك دير الانيسياتيف، كنقولها دائما، باش تحصل على عقد عمل. الاجمل في كندا وحتى كنظن في امريكا قانون يمنع منعا كليا بيع العقود. هنا كتعتبر جريمه. ما كاينش واحد يقول لك راه نبيع لك عقد. كنقولها دائما في الفيديوهات. شي واحد قال لك انا نعطيك عقد تخلصني، ممنوع. كيمشيو للحبس هنا، وكتجي غرامات ماليه، كتمشي غرامات ماليه كتوصل حتى ل $500,000 قانون، وكيقولوا من 6 شهور حتى ل 5 سنين. هنا ما كيتباعوش، ماشي اوروبا ولا شي دول اخرى. يعني هنا لا حصلتي على عقد عمل راه مجاني. وهاد الناس اللي كتشوفوا كيدخلوا راه كيدخلوا بعقود عمل. 80% ديال المهاجرين اللي كيدخلوا هاد السنتين تقريبا ولا 3 الاخرين بعقود عمل. الاخرين كيف قلت اونطري اكسبريس ولا لم الشمل، يعني الزواج وداك الشيء، العائلات، ازواج. علاش؟ لان الحكومه كتشجع على عقود العمل باش كيف غنقول العامل كيدخل مندمج ديريكتومون في سوق العمل. ما كيبقاوش معاه مشكله، ما كيعطوه لا معونه اجتماعيه، ما كيعطيوه والو، لا شيء. بالعكس هو كيعطي ضرائب وكيندمج وكيبدا يستهلك، كيكون مفيد للمجتمع. علاش كنقول هذه المقدمه؟ باش تعرفوا قيمه هاد عقود العمل المجانيه. غادي ندخلوا للموضوع، الله يخليكم. اول حاجه كيبيك سيونس دانفورماسيون. هذه راه مهمه. كاينه سيونس دانفورماسيون في لوروب. بالنسبه للناس اللي متابعين الحلقات ديالي من اوروبا كنشكركم، راه كنشوفكم فرنسا، اسبانيا، لانجلتير، الالمان، دول كثيره، ايطاليا، تركيا. مرحبا بكم كلكم. الناس اللي عندهم هذه الرغبه راه كاينه لوروب، هاي كتشوفوها. كاين لافريك، كاينين بجوج. لوروب سولمون كاين مدغشقر، موريس، كاين المغرب، كاين تونس، فرنسا، بلجيك. هيا ماروك seulement. Le 10-3, séance d'information sur les démarches d'immigration pour travailler au Québec. لتشتغل بكيبيك. هي l'Algérie تاعهم le 11-3. هادو راه دي سيونس دانفورماسيون سور لي ديمارش. كنصح الناس اللي عندهم هاد الرغبه تسجلوا، سي مجاني، وكتعرفوا الاجراءات وكتدخلوا في هاد الجو ديال سي كوا ليميغراسيون، شنو هي هاد الهجره، هاد عقود العمل. كتشوفوا في لي ميديا، يوتيوب، كلشي كيتكلم كثر الكلام. هذا كتعطيكم واحد النظره، واحد اللمحه سريعه او ميم طون ديتايي سي كوا ليميغراسيون، شنو هي هاد الهجره الكيبيك، وعلاش كيبيك، وعلاش المقاطعه الاخرين. سينيغال، كوت ديفوار. غتقول لي كيفاش غادي نسجلوا؟ ناخذوا اي وحده بحال هذه، تينيزي سولمون. كتكليكي على هاد لا كولون، شوفوا اوتوماتيكمون ها هي séance d'information Afrique, longue séance d'information sur les démarches d'immigration pour travailler au Québec, date le 9/3/2021, heure 19h, Tunisie seulement, place disponible, سمعوا مزيان.
1781. خاصكم تسجلوا. Pour que votre inscription soit validée, vous devez remplir tous les champs du formulaire et utiliser l'alphabet latin, les caractères. Bon, ما غاديش نكمل داكشي كله، غادي ندخلوا الاسم ديالك هنا، اسم شخصي، لو نون برينون كوريال، تعمروا هذه كلها. اهو هذه مهمه. envoyer mon inscription، هذه باش تسجلوا على الاماكن محدوده. شوفوها مزيان. 1781 on parle le 9 le 10 هذه تونس، كاين المغرب وكاين l'Algérie كيف شفتوا. غنخليها لكم، ها هي تونيزي، ماروك، الجيري، كاين السنغال، كلشي لافريك، لوروب كلهم. سيونس دانفورماسيون افريك. الناس اللي عندهم هذه الرغبه، هاي الاماكن محدوده. المغرب فيه 1005، 1184 الجيري. ها الاجراء غنخلي لكم لو لين ديالو، تسجلوا في اسرع ما يمكن. الناس عندهم الرغبه في كيبيك، راه كان البروفيل ديالك بحال ديستيناسيون كندا recherché acceptable، غيصيفطوا لك l'invitation le lien. مهمه جدا. ندخلوا لموضوعنا. شنو هما الامور دي شوز افير بور تروفي ان امبلوا؟ كنظن راه تكلمنا في حلقات قبل بالنسبه للناس اللي مشاركين في هذه، ولكن نحاول نلخصها لكم سريعا لان الموضوع راه كبير. اول حاجه السي في يكون على الطريقه الكنديه، او ليتر دو بريزونطاسيون. قلتها بلا ما نرجعوا ليها. ليتر بريزونطاسيون، كاين بزاف الناس كيقول لي ليتر بريزونطاسيون كيفاش؟ كنشوف التعليق ديالكم. هذه جبتها لكم، هذه ان موديل غادي نخليها لكم حتى هي اللي بغيتو تعرفوها. ان موديل كيفاش تكتب اون ليتر بريزونطاسيون مهمه في كندا. دائما السي في او ليتر دو بريزونطاسيون، نخلي لكم الموديل ديالها، حاولوا تكتبوا بحالها. شوفوا اون باج داكشي ديتايي، ما كيكثروش. وواحد الحاجه غادي نقولها لكم بكل صراحه كيف عودتكم، لي ريكروتور ici سيرتو في السي في ولا لي بريزونطاسيون ايفيتي لي فوت دورتوغراف. انا صريح معكم، يعني بلا مجاملات. اخطاء الكتابيه اللغويه ولا الاملائيه بغيتو تقولوا بالعربيه، لي فوت دورتوغراف راه كتلعب دور وكتعكس في الشخصيه ديال المترشح. كيشوف ما فهمش، عندك لا ليسونس، عندك ميتريز ان فرونسي، ولا كتقول اون ادمنستراسيون كوميرس جيستيون دونتربريز بلا بلا، وكدير دي فوت دورتوغراف في السي في ديالك ولا في لا ليتر بريزونطاسيون، سا مارش با. لان ما يمكنش، انا راه نتكلم معكم بصراحه، ما يمكنش انك باغي تخدم تشتغل في شي منصب، لانك كوم الار اش ولا تخدم في شي منصب ادمنستراتيف ولا اي حاجه، والسي في ديالك فيه اخطاء لغويه املائيه. كيفاش غادي تكتب ودير دي رابور سا مارش با؟ ردوا البال. هاد الشيء راه ما كيتقاش في اليوتيوب ولا كيتقال، راه ساهله. هيا بنا عقود مجانيه، هيا بنا، ولكن كيفاش تحصل على هاد هيا بنا؟ خاصك تعمل هاد الامور اللي كنعطيكم النصائح ديال الار اش. راه مهم. اخطاء اللغويه تفادوها. الناس اللي ما متمكناش حاولوا تشوفوا شي واحد متمكن من اللغه يدير لكم بتيت ريفيزيون. هادشي الامور تكون واضحه. السي في ديالكم بل ما نكمل في هادشي، حاجه اخرى غنعطيكم 3 الحوايج مهمين من هاد لي فوت دورتوغراف في السي في ولا ليتر بريزونطاسيون. سيروا خذوا الناس اللي تقدر تاخذ اون ليتر دو ريكومونداسيون. اون ليتر ريكومونداسيون دو ريفيرونس كنسميوها حنا هنا في كندا، اون ليتر ريفيرونس من لومبلويور ديالك اللي كي اكتويل، اللي راك انت معاه دابا ولا كنتي حاليا، ولا سيبوزون بور لانستون كدير دي زيتود ولا ما بقيتيش خدام ولكن اشتغلتي سنه وما فوق، سير عنده يكتب لك الشيف ديالك، المدير ديالك، الار اش ديالكم اون ليتر ريفيرونس دو ريكومونداسيون كنسميوها في البلاد ديالكم. مهمه ماشي اجباريه، ولكن مهمه كتساعدك. تسمع النصائح، راه سي دي بتي تروك. كندا سي كوم سا، لو ريكروتور سي كوم سا. رابعا واحد القضيه كنتكلموا عليها بزاف، ولكن ما كنمشيوش ليها، كتشرت ليها اون فوا ولا دو فوا في الحلقات ديالي. خاصكم ضروري تمشي تسجلوا في لينكدين. مهم، راه هو اللي ولا خدام دابا. الار اش كيمشيو لهذا. كيف قلت لكم كاين دي لوجيسيال في السي في كيديتيكتيو داكشي اللي كومبيتونس، عارفين شكون كيجبد ليهم. لينكدين الار اش كينافيغي في لينكدين، لانه هو ديجا عنده بروفيل تا هو في لينكدين.
كيكون ار اش ولا كيكون كونسيلتون ولا سينيور كونسيلتون ولا كونسيلتون ار اش ولا بون شاكا، ولا بعض المرات ما كيكتبش ار اس باش الناس ما يكومونيكوش معاه بزاف. علاش؟ باش ما يكونش ان كونفلي دانتيغي. مي دو فاسون راه عنده ان بروفيل في لينكدين، لانه هو لي بروفيسيونيل دابا خاصكم تسجلوا فيه لينكدين لانك كتسجل فيه كتدخل فيه كاع المعلومات ديالك، وخصك يفوس فوندر كيفاش كنقولوا هنا، خصك تبيع راسك. سي ميتافور، تبيع راسك يعني في اللينكدين راه سين اش نقول لكم مرآة ديالك بالعربيه. ملي كتكتب شنو لي كوبي يفو با اكزاجيري، خصك تكتب الحقيقه، داكشي اللي عندك، لي كومبيتونس ديالك، الكاليفيكاسيون، اش عملتي، اش من دومين، اش من التخصص ديالك، كله كتبو في لينكدين. وي فعاود ما تكتب داكشي في فيسبوك كتحكي على الحياه ديالك داكشي، نو كتب لي كومبيتونس بروفيسيونيل ديالك، التجارب، لي زيكسبيريونس، لي بوين فور ديالك في لينكدين، افيشيها. وي وكتب لي تيليفون ديالك كيف قلت بالكود ديال الدوله ديالك ضروري، كتب الايميل يكون فاليد، كتب كلشي، حيت لينكدين سي بلو فاسيل. راك شفتو الناس الاكثريه كنظن راه بداو هاد الامور، كيتكونيكتا معاك، كيصيفط لك انفيتاسيون، يتكلم معاك مباشره، كاع ما يحتاج يمشي يرجع، يقدر يقول لك صيفط لي السي في ديالك باغ لينكدين. سي فاسيل نسمعوا، لينكدين راه ولا هو المهم دابا، ما نكثرش باش ما نطولش، خاصكم تسجلوا في لينكدين. كاينه واحد القضيه اخرى في لي زوفر دومبلوا، الناس كيديروا اخطاء بزاف بعض المرات. ما يمكنش كمثال انت ميكانيسيان سبيسياليزي كمثال، ولا ناخذ دائما بحال هكا دي ميسي ولا جيستيونير ولا جو سي با اش كتعمل، ناخذ اي مثال كمثال ميكانيسيان سبيسياليزي جو سي با اون فوا لي زوتو في السيارات. ما يمكنش تجي وتبدا تقدم على حوايج ماشي في الكومبيتونس ديالك. انت في السي في ديالك كاتب ميكانيسيان دوطو صافي 10 8 8 سنين وانت خدام في هاد الامور، عندك شهاده ميكانيك اوتو، وكتجي كتبدا تابليكي على دي ميتي كي سون با كي رونط با دون الشون دو كومبيتونس ديالك، ما كيدخلوش في نطاق الكفاءات ديالك. كتابليكي على ميكانيسيان اندستريال وانت ما عارف شنو هو ميكانيسيان اندستريال، عمين كنقول لكم الاخطاء، ولا كتابليكي على كتبان لك ميكانيسيان وكتابليكي، راه كتضيع في الوقت وعمرك ما غادي تنجح بديك الطريقه. علاش؟ خاصك تبيزي تسيبلي دوك الكومبيتونس والتجربه ديالك في اللي خصك تابليكي عليها الشركه اللي غادي تابليكي عليها. انت ميكانيسيان اوتو، ركز على الميكانيسيان اوتو وركز على الشركات، ما تمشيش شي حاجه ما داخلاش في الكومبيتونس ديالك. هذا كمثال الناس كيعملوها. كاين واحد القضيه كيقول لك سواني فوت ريبيتاسيون. وي ها هي كيف قلتها، الناس ما ديروش اخطاء، تكلمت في هذا الشيء حيت لي روكريتور تيقوا بيا، بغيتو ولا كرهتو راه ولاو دي لوجيسيال راه كيديتيكتيو كلشي، كاع لي ميديا سوسيو الاسم ديالك انت ولا حتى الصوره ديالك ما تجيكمش غريبه. هادشي راه كتعملو ثاني ميغراسيون غادي نقولها لكم، كيديتيكتيو كلشي داكشي فين كاينه تصويرتك ولا كاينه المعلومات ديالك، سيرتو انا كاتب المعلومات ديالك، الاسم الشخصي كلشي في اي ميديا سوسيو، يعني فيسبوك، تويتر، انستغرام، اي حاجه. ردوا البال اش كتكتبوا في اش كتنشروا في البروفيل في هاد لي ميديا سوسيو. وي راه مهم هادي، راه واخا دابا انت عندك السي في ديالك تي اكسيلون تي بون، لا اعمم كنقول لكم البال، وهادشي راه ليميغراسيون حتى هي كتعملها، وكاع شي كنظن ما عرفتش الناس عارفين شي حاجه، راه حتى لي زاجون فرونطالي يعني الناس في الديوانه وداكشي كيعملوه. ما بغى يدير معاك اون انكات بلوز ابروفوندي كيمشيو بهذه الطريقه، كيبحثوا في جوجل في كلشي وعندهم دي لوجيسيال ديالهم كيجبد اش الار اش عندهم. ميمكنش كتكون افيشي دي فوتو، كتافيشي دي بروبو جو سي با، ولا عندك دي اراء في شكال، ما غاديش ندخل في لي ديتاي كي سون با كومباتيبل هنا في كندا ولا مع الشغل ولا مع الحياه ولا مع الشركه. كنظن راه تفهموا واش باغي نقول، ما غاديش ندخل في لي ديتاي. يعني نصيحه لله، ما تبداوش تبيبلي نابورت كوا وتبيبلي، ردوا البال اش كتنشروا اش كتشاركوا، وحتى لي فوتو ديالكم يكون الناس محقق دي فوتو، ولكن دي فوتو محترمين
يعني ما تكونوش ضد لا بوليتيك ديال الشركه اللي باغي تقدم ليها، وحتى لا بوليتيك باش تدخل لشي بلد ولا باش راه كاينين ناس وقعوا مشاكل ما غاديش نقولها هذه في الحدود الامريكيه، ناس كترفض حيت لقاو مشاكل في الفيسبوك، تلقاه افيشي دي حوايج ورفضوهم ما يدخلش البلاد. هذه راه وقعت والشي راه معروف. يعني ردوا البال اش كديروا في هذه، راه دي بتي تريك ديال الار اش اللي ما غاديش يقولوه لكم، ولكن هذه نصيحه. هادو 7 الاشياء اللي غادي نقولها لكم، ما نكثرش لان راه كاينين امور اخرى، ولكن لا باز راه هذه هي الطريقه. ومن غير لي فوروم بحال ديستيناسيون كندا، بحال امبلوا سميتها كيبيك اون تيت، كيبيك مون طالون، هادو كلهم خصكم تسجلوا فيهم وخصكم تابليكيو. وراه يفوا ابليكي اون فوا، 10 فوا، 100 فوا، ساش طون انك باقي ما لقيتيش عمل وباقي عندك الرغبه، يفوا ابليكي، خاصك تقدم. يعني راه ما يمكنش، كاين اللي كتصدق له يعني كيكون عنده الحظ النهار الاول، نهار الثاني، كاين اللي شهر، كاين اللي 3 سنين، كاين اللي 5 سنين. صافي دير با ان راه كلشي كينجح. حاجه اخرى، لي زالير دومبلوا، مني خصك تسجل في لي سيت هنا. لي زالير دومبلوا هادشي كله راه مجاني وما عنده حتى شي. انت اركيتكت ولا انت جو سي با انفيرميير ولا جيستيونير، كدير الير دومبلوا. علاش؟ ملي كتخرج لك شي امبلوا خصكم تقلبوا دائما لي زيميل ديالكم، د فاصون راه كديروا اون الير، خصك تخرج شي امبلوا يلاه خرج، قدم انت من الاولين. راه بعض المرات كيكون الشركات ولا ادارات ولا هادي محتاجين في اسرع ما يمكن، باغيين 50 واحد في اسرع ما يمكن، ما يبداوش يديروا ديك لا سيليكسيون زعما كاين بلوز ابروفوندي. بعض المرات كيتجاوزوا، ماشي غيقبلوا نابورت كي، ولكن كيسمحوا في شي حوايج لانهم محتاجين. كتوقع كثيرا في الشركات. كونوا من الاولين اللي يقدموا، ما تسناش كتبان لك لا ليغ دومبلوا خرجات اليوم عاش غدا تقدم، وغدا بعد غدا السيمانه الجايه الشهر. الا كنتي فريمون انتريسي كنصحك يكون البروفيل ديالك موجود، يبان لك ابليك تو سويت. ما نطولش عليكم لان موضوع مهم جدا، هادو راه نصائح مهمه باش تحصل على عقد عمل بكندا بشكل مجاني وقانوني في اسرع ما يمكن. شكرا لكم والى اللقاء.